السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة بنعرض عرض مميز فيلا دوبلكس 3 طوابق، تاني نمرة من البحر وتاني شارع من الرئيسي. العنوان شاطئ النخيل 6 أكتوبر العجمي، تبع قوات مسلحة، مدينة سكنية بنسبة 60%. دي البلكونة، بلكونة كبيرة ما شاء الله بتطل على البحر والشارع. ده البحر، تاني عمارة من البحر، حاجة مميزة جدا، طلة مباشرة للبحر. ده الشارع، عرض الشارع 12 متر. ده ريسبشن من زاوية تانية، ريسبشن كبير 2 قطعة، تشطيب الترا لوكس، حاجة مميزة جدا. شقة مكونة من 5 غرف، 3 حمام، 3 طوابق، حاجة مميزة جدا. ربنا يبارك إن شاء الله صاحب النصيب. دي أول غرفة نوم، غرف كبيرة تصلح للإقامة، لا تصلح للسكن الدايم ولا استثمار. دي الغرفة التالتة. يوجد في القرية أمن وبوابات وحاجز أموات وشاطئ خاص، كافيهات ومطاعم ونوادي، سوق فتح الله واسم شرطة، حمامات سباحة. مدينة سكنية بنسبة 60%. طالعين للطابق التاني، سلم رخام جميل جدا. ربنا يبارك إن شاء الله لصاحب النصيب. ده طلعنا للطابق التاني. ده المطبخ، مطبخ أمريكان على الريسبشن. فيلا ترى البحر من كل الاتجاهات، فيلا ببرامة بحر، موقع مميز، تاني شارع من الرئيسي للإقامة طول العام. 5 غرف، حاجة مميزة. مساحة الفيلا 500 متر لل3 طوابق، حاجة مميزة جدا. شقة بيع كاش وتقسيط واستلام فوري في نفس اليوم. وجد في القرية أمن وخدم، أمن وبوابات وحاجز أموات وشاطئ خاص، كافيهات ومطاعم ونوادي وسواق فتح الله واسم شرطة. ده الحمام التاني، حمام كبير ما شاء الله، شقة مميزة جدا. ربنا يبارك لصاحب النصيب، البائع والمشتري. كده طالعين للطابق التالت، شقة 3 طوابق. ده عبارة عن سطح بس ليس عليه حاجة، ممكن يتقفل برجيلا خشب أو حديد، مفيهاش أي مشاكل، تبقى حاجة جميلة جدا. ده الفيو البحر من الطابق التالت، فيو بحر كامل ما شاء الله. ربنا يبارك إن شاء الله لصاحب النصيب. فيلا دوبلكس، البيع كاش وتقسيط واستلام فوري في نفس اليوم.